انا قول لي عاد القضية ديالاش؟ ديال الله. عرفناها ديال الله، منين جاتك؟ شكون عطاها لك؟ ياك لالا، انا منين ندوي في الدار كتضلي تقول لي اسكت. يا لالا، انا راه مشيت بعت صوتي. تبارك الله على اليسا، لما بعتي des voice؟ بعت صوتي الناس اللي كيقدروا وعرفوا بقيمته. لقيت وانا ساوي ثمن عند الناس، وانا مضيعو معاك هنا في الدار في المدينه. وبشحال بعتيه؟ تيشيرت وكاسكيطه و200 درهم من الفوق. قول لي، تبعتي لصحاب انتخابات هكاك؟ صلاح، بحالك هما اللي مخلي المغرب اللور اللور، عمرنا ما نطفروه ولا نزيدو لقدام. هادوك راه يعشيوك ليلة ويجوعوا بوك 4 سنين. لا لا، انا ما ضامنش عمري غنعيش 4 سنين. خليني نتعشى اليوم ومن بعد يحل الله. وزيدوا انت اش فهمك في السياسه؟ وانت كتفهم في السياسه؟ انت انا راه عايش معاك غير بالسياسه. هي الاخ محزب. انا محزم، وانت خلينا ناخذوا من عندهم فلوس ما حدهم محتاجيننا، حيت نهار نحتاجهم حنا ما غيعقلوش علينا، نقول لك. وا صلاح، واش تتسطيتي؟ ونوض دير بحال سيادك. واش معول على 200 درهم في 4 سنين هي اللي غادي تعيش بها؟ واش ما كتحشمش؟ نوض شمر على دراعك وتقاتل. شو تبارك الله، راجل زبيده راه بنى ليها الدار على خمسة ديال الطبقات، وراجل سعاد تبارك الله بنى ليها الفيلا جنب البحر فيها جوج طبقات، وراجل عزيزه تبارك الله بنى ليها واحد الدورية يدخل لها الدري الصغير الا كان يبكي يسكت. انت اش بنيتي؟ انا بنيت راسي براسي. واسكت ولا غنريبك. ايه صلاح، العيد ما بقى ليه والو ويوصل. والله يجيبوه على خير. ويلا تشري الحولي باش انا في الدار نبدا نسمع التبعبيع. صافي، انا شوية غندير في الدار للبيع باش نجيب لك التحاولي فيه التبعبيع. وإلا بعتي الدار فين غنعيدو؟ ياك حنا كندبحوا في السطح. دابا انت كتفلى عليا؟ هو انت اللي كتفلي عليا، فين عمرنا حنا عيدنا؟ ولكن هاد العام غنفاجئك. هي غتشري لينا المليح؟ هو غنشري الملح، اما المليح غنمشيو ناكلوه مع داركم حيت غنعيدوا معاهم. صلاح، كون راجل، راه هنا فين كيبانوا الرجال. وزيدون اخويا، ما قلتش تكلف على راسك، غا 20,000 ريال شاريه لك الحولي. وانتي فين هي 20,000 ريال باش نكلف على راسي؟ انت راه واقيلا ما عارفاش الاثمنه فين واصله الرحب. ومالك على الكذوب؟ قبيلة في النشرة قالوا باللي الاثمنه في متناول الجميع. وسيري شريه من النشره، اش كتسناي؟ ودابا يعجبك الحال الناس كلها معيده وحنا لا؟ يا ودي، راه غادي نعيدو بحال كل عام. وكي غدير ليها؟ وغنفيق الصباح نهز ميكا ونخرج نقصد الناس اللي دابحين، شي ناخذ من عنده كتف، شي ناخذ من عنده الدواره، ونمشي عند الدري اللي كيشوط الريوس نعزل احسن راس ونعطيه 20 درهم ونخرج فيه عيني، نقول لي راه جابتو لك الصباح. وزيدون العيد راه مديور باش الناس اللي لاباس عليهم يتعاونوا مع المساكين، وحنا مساكين، ليش غنكلفوا على راسنا والناس اللي لاباس عليهم غيتعاونوا معانا؟ دابا فرضا طلقتك، دعيني على النفقه. ايه، النفقة عطيتيها تا وحنا مجوجين وحساك مفالطين. وملي غنطلقك فين غتمشي؟ ويلي على نمشي، على شكون غيمشي، انا ولا انت؟ على تنساي شطايطك الله يرضي عليك، وخلي الساروت وبدلي لا زيتها في la carte. هاك، وها انت طلقتيني وهانا مشيت، شكون غيطيب ليك ويصبن ليك ويخمل ويخبز؟ وديريهم وهذا الشيري، وبقاي نوبه نوبه تجي تدوري شي شوية في المحل، راه بحال داركم. اي الله يرضي عليك، عقبي ليك التصويره ديالي اللي عندك في البزطام، ونوضي نوضي نوضي، يلا دخلتي في الحال بارد، نوضي. وي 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 وي، كون كان عندي الفلوس. اش غدير؟ ما نخلي ما تقعد. ها اللي بغى طامو يحل بسطامو. نخليوك سيدي بارك وجانطي 17 عين حرودة أناسي شباتة الثانوية دوار طوبة بني مكادة، كل شيء ما نخلي تقعد. يا جاب الله اللي راك مزلوط، مشتك مرة تقول لي نطلقك، مرة تقول لي نفوج بيك، عتبت هذه يخمنو عيني فيه. لا، هو من ناحية يخمنو كاينة عينين فيه اللي تقدر تكون. حياني وتفكر حبيبك وهو وتفكر في عيلو ونساه. ما نسيبش عندك شي 400 ورقة؟ علاش؟ نعلق لك.